السلام عليكم ورحمة الله، عواشر مباركة بالصحة والسلامة والهنا واش ما تمنيتو. هذه هي الطريقة ديال تتمير التمر، يعني التمر اللي كيكون ناشف كديروا ليه هاد الطريقة كيجي معسل ورطب ومنكه بدوك الزريعة اللي غادي تختاروا. الزريعة يعني الزرارع كيجي معسل ومتبل وزوين ومتمر يعني، وروعة روعة. وجدوه رمضان راه ما بقى ليه والو، يعني هو راه كيوجد هاد التمر تقريبا في سيمانة كيكون واجد ولا اقل. هانتوما تشوفوا راه كيجي معسل ورائع وزوين بزاف. نتمنى تجربوه هاد الطريقة وتردوا عليا الخبر. وإلا عجبكم ما تنساوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد فضلا وليس امرا. وعواشركم مباركة مرة أخرى. ديروا هاد الطريقة والله حتى غادي تعجبكم. عندي التمر، يعني اختاروا التمر السكري، يكون ناشف. من الأحسن التمر يكون ناشف ماشي يكون داك المعسل. ملي كتجيبوا التمر الناشف كتغسلوه بطبيعة الحال في شي بانيو مزيان، وما كتنشفوش، كتخليوه يعني مندي، كتخليوه بديك الميها ديالو. يعني يكون فازك ما يكونش ناشف يعني بالمنديل ولا. غير كيف كتغسلوه كديروه في الشبكة وتخليوه. كنحتاجو الورق ديال سيدنا موسى، ورق الغار، ووريقات ديال الليمون. داك الوريقات اللي كيجيو ديال لاصقين في المندرين اولا في النيفو النافيل عفوا. كنحتاجو في الزرارع سانوج وجنجلان وحبة حلاوة ولا نافع، المهم كلكم ديرهم كاملين هادو. كنحتاجو واحد شوية د الماء، كاس نحطوه حدانا في بيه معلقة باش نشوف الماء اللي غيحتاج. كناخدو بواطة تكون جوطابل، من الأحسن تكون جوطابل. من الأول نتوما جربوها غير بواطة صغيرة، ما ديروش التمر كامل، يعني بواطة صغيرة تكون على قد هاد القياس، تكون تقريبا عندكم نص كيلو ديال التمر. بعد ما كتغسلوه كديروا ديك البواطة كتستفوا فيها وريقات ديال سيدنا موسى، وكتبداو تستفوا داك التمر بالتساوي، يعني يكون وحده على وحده، ما يكون مزموت، يعني ما يكونش تخليو الفراغ ما بين التمرة والتمرة. انا درت جوج الانواع ديال التمر، درت السكري ودرت واحد التمر اخر ما عرفتش النوع ديالو، المهم كانوا عندي بجوج في الدار استعملتهم. كندير الطبقه الاولى ديال التمر كيف قلت لكم كنستفهم وكنرشهم بالزرارع، نوع من الزرارع النافع ولا جنجلان ولا السانوج. من بعد كندير الطبقه الثانيه ونعاود ندير نوع اخر من الزريعه، ندير الطبقه الاخرى وندير نوع اخر من الزريعه، حتى كنعمر البواطه مزيان وتكون عامره مزيان باش منين نحط عليها الغلاقه يعني تجي ملاصقه مع التمر. ومنين غادي نحطها ديك الغلاقه خصني نضغطها مزيان، خاص الغطاء يقيس ديك الطبقه العليا ديال التمر تكون مدكسه مزيان. حتى في الوسط ندير ورقه ديال موسى ما بين التمر والتمر، يعني ديك الورقه ديال موسى غتقول لي علاش هذه كتحافظ على التمر باش ما يتسوش، يعني بحال كتحافظ عليه من السوسه من التسوس من الذوب من داكشي. كنستف التمر مزيان دابا هكا. من الطبقه الفوقانيه نقدر ندير ورق الليمون كيعطي واحد النكهه رائعه تا هو بعد ما كيتمر. بعد ما كيتمر لينا التمر ديك النكهه ديال ديك ورق الليمون كتجي زوينه بزاف. تابعوا معايا الفيديو للاخير وتشوفوا بعد ما دوز اسبوع نوريكم الطبق كيف غادي يكون ديال التمر. وإلا عجبكم غادي توجدوه من دابا رمضان تردوا عليا الخبر. هاد الطريقه هادي شفتها انا عند واحد الاخت ماشي من المغرب، كديرها يعني التمر ديالها رائع جدا جدا جدا، كيبقى معسل داك التمر وكيبقى رطب والمذاق ديالو زوين بزاف. شفتوا دابا ملي ساليت التميرات كاملين هاد المرحله هادي كندير داك الورق ديال الليمون هو اللي غادي نغطي به، حتى هو كيحافظ عليه باش ما يتسوس ما والو، كيعطيه ديك النكهه بطبيعه الحال. ودابا غادي ندير شي 5 المعالق ديال الماء ولا المهم باش داك الماء كيساعد التمر باش يبقى طري وكيعطيه ديك التعسيله. مع هاد النكهات اللي عطيناه غادي يجي واحد لوغو رائع. غادي ندير دابا السلوفان نغطيه هو الاول، ندورها كامله ديك البواطه بالسلوفان وعاد ندير لها الغطاء ديالها، نغلفها مزيان بالسلوفان. من بعد كندير لها الغطاء ديالها ونضغط عليها مزيان، نحط عليها شي حاجه ثقيله مثلا مهراز اولا شي
حاجه مهم عندكم ثقيله في الكوزينه، شي بيدو ديال الزيت اولا شي حاجه ثقيله يعني تنزلوها عليها وتخليوها مده اسبوع. غادي تكون ديك التمر ولا متمر ولا معسل من داك الشيء الرفيع. من بعد ما داز الاسبوع ها نتوما تشوفونا دابا غادي نحيدو من ديك البواطه وغتشوفوا المنظر ديالو كيف كيجي، وحتى الشكل ديالو مبقاش يعني تمر ناشف، والنكهه ديالو لا ذقتوه كتجي رائعه بزاف. مهم الناس اللي كيعجبهم التمر معسل هذه هي الطريقه اللي غادي تعجبكم بزاف. شوفوا كيف دغيا كيحيد من البواطه بسهوله. هانتوما ديك الوريقات اللي درنا ديال الموسى لتحت، هما رجعوا دابا الفوق بعد ما قلبنا. نجيبو فرشيطه نشوفوا هانتوما التمر كيف ولا. هذا راه التمر كان قاصح، شوفوا كيجي معسل ورطب والمذاق يا سلام. كتلقى ديك حبيبه مثلا ديال حبه حلاوه اولا ديال النافع وحتى الجنجلان والسانوج، يعني كل حبه كتعطي نكهه ديالها خاصه وكيجي زوين بزاف. ولا مثلا داك المذاق ديال ورقه مويصه والورقه ديال الليمون كيعطيو كلهم مذاقات واعرين. هانتوما نقرب لكم الصوره باش تشوفوا الشكل ديالو كيف كيجي معسل بزاف ورطب صراحه خاصكم تجربوه باش تعرفوني اش كنقول لكم. ما تنساوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.